يلا ماكو هكرية، تعال لك اقعد شوية. هاي يقولون ما بيها هكرية، طب وين بيها؟ البارحة قتلت هكر بندوا حسابي، يعني شي ما يشبه شي. المفروض يبندون هكرية، لا يبندوني يوم واحد. صار اللعبة تعبانة. قالوا بالثلجية ماكو هكرات، طب وين من الثلجية؟ كمل ال game والله كريم. نروح للدارة، راح يمشي ال zone ونموت ال zone. اوه ما بي بنزين. هاي كامل ميتين كذا. قلت له صاحبنا شي رجعنا له. كان شنو أول مرة طب الثلجية، حتى مناطقها ما عندها. والله شردت من هاكات، هنا أحسن شوية، تلعب براحتك مرتاح. يلا نزيد. خلنا ناخذ علاجات ونروح نمشي. ما هذا ناخذ لنا مسافة. بركة الله ماكو هاكات هذا الجيم ساري، والله ما ادري، لعبان نفس صار اللعبة. اوه طار دمي، شكو ليش صار دمي؟ مو صاحي ثاني. دقيقة، يلا نروح نبوش. شنو نبوش؟ والله كريم. ناخذ الدروب، ناخذ الدروب، ناخذ الدروب. يا الله ماكو هكر، يا الله، يا الله ماكو هكر ان شاء الله. هذا اعتقد واحد ما اعرف لو كمبرتشي لو هكر. دقيقة نشوف شنو وضعي مالته. انا اشوفه وين. شفته فوق البيت هذا. نزل مات، الله يرحمك. شو تسوي فوق عمي؟ ما ادري شو تسوي فوق. كان معنا واحد، نسيت له واحد كمبرتشي كذا كمبرة. هذا واحد هنا. يمشي يدرى دقيقة ترى وقع هادشي. ترى هذا شنو؟ ايش قلت؟ هاي شنو هاي؟ وقفوا اللعبة مالت والكعبة، والكعبة وقفوا اللعبة. لك شنو هاي؟ شوف الدم مالته، بس شنو هاي؟ وقف اللعبة، وقف اللعبة والله. شنو ذاك ضربني، بس وقف اللاعب ما يريد يلعب، ما خرب الحظ. على بالكم عبالي ماكو كريه، خرب بيكم اي والله. على شرفكم اي والله. وين ما تروح خرا هكريه. هذا وقف اللعبة، هذا خرب بيك اي والله.